في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم إسماعيل الحاج، منسق محافظة خان يونس في جمعية خدمة باكستان. سيقوم عدد من طلبة المخيم القرآني بتسميع القرآن الكريم كامل، فنحن في جمعية خدمة باكستان من واجبنا تكريم هؤلاء الطلبة. نشكر جمعية خدمة باكستان على جهودها المباركة في دعم حفظة القرآن الكريم، كما ونشكر جميع متبرعي جمعية خدمة باكستان على مواصلة دعمهم لخدمة قطاع غزة. شكرا لكم.